السلام عليكم جميعا. بأول فيديو من جرين إديوكيشن اسمحوا لي أعرفكم سريعا بنفسي. أنا اسمي جهاد أديب، بشتغل حاليا بمركز الطاقة المتجددة بجامعة العلوم التطبيقية الخاصة، وبرضه حاليا أنا طالب ماجستير بالجامعة الأردنية بتخصص هندسة الطاقة المتجددة. أنا شخص مهتم بالتعليم بشكل عام، وعندي شغف إني أشارك المعلومة، وبصراحة هالشي هو اللي خلاني أبلش جرين إديوكيشن. رح نحكي اليوم عن مشاريع الطاقة الشمسية أو الطاقة الكهروضوئية من ناحية اقتصادية، لكن بصورة مبسطة بحيث المعلومة توصل والكل يستفيد إن شاء الله. كثير سمعت ناس بتسأل السؤال التالي: مسطح بيتي 200 متر مربع، كم بكلفني نظام الطاقة الشمسية؟ هون لازم نوضح شغلة بسيطة، وهي أنه نظام الطاقة الشمسية اللي بيلزمك لحتى تغطي استهلاكك من الكهرباء غير مرتبط أبدا بمسطح بيتك، ولكن هو مرتبط بشكل أساسي بكمية الطاقة الكهربائية اللي بتستهلكها على مدار السنة. عشان هيك أول خطوة لحتى تعرف كم بكلفك نظام الطاقة الشمسية هي إنك لازم تعرف أنت كم بتستهلك كهرباء خلال السنة. وهالمعلومة بتقدر تجيبها بعدة طرق. أولها إنك تروح على شركة توزيع الكهرباء اللي منطقتك تابعة إلها وتطلب منهم آخر 12 فاتورة كهرباء إلك، وهيك بيكون صار عندك استهلاكك الكهربائي لمدة سنة كاملة. إذا كنت تابع لشركة الكهرباء الأردنية، أو بمعنى آخر ساكن بعمان أو الزرقاء أو مأدبة أو السلط، بتقدر تعرف استهلاكك السنوي من الكهرباء من خلال موقع الشركة الإلكتروني. طيب، بعد ما حسبنا استهلاكنا السنوي شو لازم نعمل؟ الدراسات والحسابات بتحكي إنه نظام الطاقة الشمسية اللي قدرته 1 كيلو وات إذا ركب بالأردن بينتج بالسنة 1560 كيلو وات ساعة. بمعنى آخر، إذا أنت استهلاكك السنوي 1560 كيلو وات ساعة، بيلزمك نظام طاقة شمسية قدرته 1 كيلو وات عشان تغطي استهلاكك السنوي. طيب، لو كان استهلاكك ضعف هذا الرقم، إذا بيلزمك نظام طاقة شمسية قدرته 2 كيلو وات. وبشكل عام، إذا كان استهلاكك الكهرباء بالسنة يساوي س، كمية معينة من الطاقة الكهربائية، حجم النظام اللي بيلزمك لحتى تغطي استهلاكك السنوي يساوي س مقسوم على 1560. وهيك بنكون عرفنا حجم النظام اللي بيلزمنا لحتى نغطي استهلاكنا السنوي من الكهرباء. بس ملاحظة بسيطة لازم أحكيها بخصوص الرقم 1560، وهي إنه هذا الرقم بيختلف من دولة لدولة ومن مدينة لمدينة. بالتالي كل موقع على الكرة الأرضية له حساباته الخاصة فيه بناء على قيم الإشعاع الشمسي بهذا الموقع. طيب، خلينا نحكي عن دراسة الجدوى الاقتصادية لمشاريع الطاقة الشمسية اللي راح أوضحها من خلال هذا الجدول البسيط. الجدول اللي أمامنا بيوضح الأمور التالية. أول عمود من اليمين هو كمية الاستهلاك الشهري بوحدة كيلو وات ساعة. العمود الثاني هو عبارة عن التعرفة الكهربائية بوحدة فلس لكل كيلو وات ساعة. العمود الثالث هو قيمة الفاتورة بعد إضافة الرسوم مثل رسوم النفايات. طبعا تم احتساب قيمة الفاتورة بناء على أنه الاستهلاك يساوي السقف الأعلى لكل شريحة، مثلا 160 أو 300 أو 500 إلى آخره. العمود الرابع هو حجم نظام الطاقة الشمسية اللي بيلزم لتغطية الاستهلاك السنوي بوحدة كيلو وات. العمود الخامس هو تكلفة النظام بالدينار، على فرض أنه سعر النظام اللي حجمه 1 كيلو وات يساوي 700 دينار. العمود السادس هو فترة السداد، وببساطة هو الفترة الزمنية اللي بتلزم للنظام لحتى يسترد سعره الابتدائي. طبعا فترة السداد تم احتسابها كالتالي: ببساطة هي تكلفة النظام بالدينار مقسوم على التوفير السنوي، والتوفير السنوي تم افتراض أنه هو نفسه قيمة فاتورة الكهرباء السنوية. من الجدول اللي أمامنا بنلاحظ شغلة مهمة، وهي أنه كل ما زادت كمية الاستهلاك الشهري بتقل فترة السداد للنظام. فلو أخذنا مثال بسيط وكان الاستهلاك الشهري 3000 كيلو وات ساعة، وعلى فرض أنه هذا الاستهلاك ثابت على مدار الأشهر، بنلاحظ أنه فترة السداد بتوصل لغاية 2 سنين. على عكس إذا كان الاستهلاك السنوي يساوي 300 كيلو وات ساعة مثلا، بنلاحظ أنه فترة السداد توصل لغاية 7 سنوات. وهيك بيكون صار عندنا فكرة عن كيف ممكن نعرف حجم النظام اللي بيلزمنا لحتى نغطي استهلاكنا السنوي من الكهرباء، زائد دراسة جدوى اقتصادية مبسطة لهذا النظام. بتمنى تكون المعلومة وصلت وأكون قدمت شيء مفيد. إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير لحتى أكبر عدد من الناس يستفيد، واستنونا بالفيديو اللي جاي. السلام عليكم.